هاي منو؟ شلون؟ قول والله. لا لا اوقف، صخنت. صدق هي هيجي قالت؟ اسمع واصدق، اذا ما اسمع بذاني ما اصدق، ما اثق بيكم. من معاناة الشيرة رجعنا معاناة اللي شنو كانت معاناتك بالشيرة؟ ارجع. ارجع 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 ارجع. شبيك خاله؟ صدق تحكين؟ يعني لقاء تلفزيوني وانت بالشارع ملتقين بيك يسيلوك على الشيره ومعاناتك ويا الشيره وتشاقين. قولي والله، هاي وانت محجبة؟ لا يابا. بس بدون زحمة عليك، ايش وقت تخلصتي من معاناتك ويا الشيره؟ والشيره بيا مكان كنتي تسويها؟ مو الاماكن هواي مال الشيره، خلينا نفتهم ناخذ المعلومة، انطيني بالله خلي تفهمنا المعلومات. من معاناة الشيرة رجعنا معاناة اللي شنو كانت معاناتك بالشيرة؟ كانت كلش مؤلمة. ايه وتسيح علي لان جسمي حار. يو. وتطلع لي بسرعة. انت جسمك شنو؟ قلتي لي؟ جسمك حار وتسيل عليك؟ اوه وجعتي قلبي، والله وجعتي قلبي، خليتيني افكر باشياء ما بعد من تخلصين الشيره وتروحين للحمام وتاخذين دوش وتطفين الحرارة اللي احترقتي بيها وانت تسوين الشيره، وعلى مود ليش؟ ليش هالمعاناة؟ ليش تأذين نفسك؟ مو صوت القناة اللي طالعة بالشارع تسأل عن الشيرة. تفضل استاذ علاء، شوف المحتوى الهابط.